مساء النور والسرور والصلاة والسلام على الرسول، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم البنات جيتكم بهذا الفيديو اللي راح نشارك فيها معكم. يعني درت ديمونشون دي باركيت سالي، قلت راح نشارك معكم التزيين فقط، مش لي غوسات، و ميم طون تشوفوا كيفاش هاد لي باركيت، باسكو شاركت معكم الوصفه تاعهم كيفاش راح نزينهم. الناس اللي ما شافتش لا فيديو تاع وصفه العجينه المكسره لا بات بريزي، راح نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. شوفوا لنا البنات، عندي كريمه الجبن، هي اللي ندير لها لا باز نتاع لي باركات، ومن بعد راح نعمرهم بلا موس تاع الدجاج. دونك البنات راح نجيب لي باركات تاعي اللي كنت حاطتهم في ان ساك دو كونجيلاسيون في الفريجيدير برك، جبتهم وراح نبدا نحط كريمه الجبن هي كقاعده في لي باركات كيما راكم تشوفوا. لان تحبوا تخدموا بالمغرف، تحبوا تخدموا كيما انا، ديروا لي كريم تاعكم في لي بوش ادوي باش هكا تسهل لكم العمليه، تجيكم تري براتيك وتخدموا مام كما نقولوا حنا فيت في. كما راكم تشوفوا فيها انا عاد نحط في القاعده لا كريم فروماج، ومن بعد راح نجي بنهز لاموس نتاعي تاع الدجاج ونبدا نبوشيها في لي باركات. لهنايا حطيت لادوي هذه كامله هي اللي راح ندير بها نبوشي بها لاموس، وانتم ما تحبوا تستعملوا لادوي اللي حبيتوها ولا ما ديروش بوك لابوي باردون لادوي وتخدموا هكاك بلا بوش ادوي وحدها فارغه صندوي. انا هنايا درت دي غوزا سكه 3 في كل باركات. نحاول برك لي كوطي ما نكبرش في لا غوزاس تاعي، باسكو تجي باركات بوينتوال لي كوطي باش ما تجيش كبيره. اما كما راني قربت لكم باش تشوفوا عاوش راني فاهم فيكم. الوسط راح نخلي شويه كي نضم لابوشادو تاعي، راح جانسيست باش تجي الغوزاس شويه كبيره في الحجم على هذوك اللي يجوا في لي كوطي. جيسبر بيان تكونوا فهمتوني واش راني قاعده نهضر. ليسونسيال انا راح نكمل نعمر لي باركات كامل كيما قلت لكم. لهنايا نديرو ميلونج بين لا كريم فروماج ولا موس تاع البولي، هكا تجي بنينه، يجيو لي باركات بنان بزاف. لين التزيين دوك تشوفوا كيفاش راح نزينهم. جا اساي ندير حاجه تكون سامبل او ميم طون تكون حاجه كلاس. دونك البنات راح نعطيلكم الحوايج اللي راح نزين بهم. عندي لهنايا حبيبات تاع الزيتون كحل، عندي لي غران دو شيا، وعندي ثاني لي غران دو كينوا، فوالا اللي تكون ملتي كولور. اما هنايا عندي الشيدار بروميي شوا اللي انا نربيه ونحطو دون ان ساشي دو كونجيلاسيون، نحطو في الكونجيلاتور نهار الاستعمال نجبدو. نصيحه برك تحبوا تخدموا به ديروا شويه فرينه وتخلطوه. هنايا راح نبيكي الزيتون حبيبات، عندي لهنايا 4 درتهم في صحن و4 درتهم في صحن واحد اخر. باه الاولين ندير لهم الوسط زيتون كحل، واللي بنيه راح ندير لهم زيتون خضر، هكا باش نكسروا يكون عندنا دو كولور ديفيرونت. راح حتى في المنظر بعد تمد واحد البهار هكا. وديما نقول لكم انا راني شارك معكم طريقتي في التزيين عمونغو، وانتم كل واحد يزين بطريقته الحاجه اللي تعجبه بيان سور. بعد ما نكون حطيت الزيتون راح نجيب لي غران دو شيا والكينوا، هما اللي راح نرش على لي كوتي. اللي بالزيتون الاخضر درت على لو كوتي شيا كيما راكم تشوفوا. اللي ما عندها شيا بيان سور راح تقول يا مولا شيا غاليتو، انا عندي متوفره باسكو نخدم تما انا نستعمل الحوايج هذو يوميا في داري. سي بور سا عندي ما تجيبها في لا غارنيتور. مي نتوما بيان سور راح تقولي مانيش راح نشري سبيسيالمون لي غران دو شيا ولا الكينوا. نقول لكم عندكم الحق، تنجموا ديروا تحطوا غير المعدنوس والزيتون والفرomاج، تنجموا ديروا على الكوتي شويه جنجلانيه، تنجموا ديروا لا طوماط كيما تحبوا، كورنيشون مايس، ليسونسيال عندكم الاختيار. الا هنايا لوطخ كوتي راح ندير فيه فرomاج رابي شيدار، وبيان سور هكا يكون التزيين نتاعي كامل
وخليو لي نتوما رايكم في التعليقات واش رايكم في هذا التزيين واش رايكم في لي باغيت. انا الحاجه اللي نجم نضمنها لكم ونقول لكم باللي لوغو راهو يجي اكسترا بنين. هذاك لو ميلونج تاع لي دو كريم يمد واحد لوغو هايل. نقول لكم ثاني لا بات راهي كي تجي تذوب في الفم مي ان ميم طون مع لاستوس وبيان لي زاستوس اللي مدت لكم في لا فيديو. ننصحكم تروحوا تشوفوها الناس اللي مازالت ما شفتهاش. راح هكا تتحصلوا على دي باغيت كي تعمروهم تخافوش يتكسروا لكم ولا تقولوا كي نعمروهم يتكسروا و او ميم طون تجي بزاف كروستيونت لاباط هذه لاباط بريزي بالطريقه اللي خدمتها تجيكم رائعه واكثر من رائعه. هذا هو لو ريزولتا فينال. بيان سور لهنا راح نزيد نحط وريقات تاع معدنوس حذا حبيبات الزيتون جوست بور كاسي هذيك لا كولور بلونش. هاكو تعرفوا كي نديروا لي كولور تجي بيان سور الحاجه باهيه في العين مي او ميم طون بلا ما نكثروا لي كولور باش ما نوضروش لو شارم نتاع التزيين. وهكا نكون كملت التزيين تاع لي باغيت سالي تاعنا لنهار اليوم. ماذا بكم تخليو لي رايكم في التعليقات واش رايكم في التزيين واش رايكم في لا بريزونطاسيون. رايكم يهمني بزاف البنات. ودركا راح نروحو نوجدو مع بعض لي مانشون. لهنايا عندي كريمة الجبن هي اللي راح نديرها حشو تاع لي مانشون. العجينة المورقة كنت خدمتها معكم من قبل كي درت لكم لا فيديو تاع المحنشة. هذه لاباط توجور المعتمدة عندي لصناعة المملحات. راح نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. لهنا كما راكم تشوفوا لهنا بديت نجرب بركا باش نعرف لا ديمونسيون تاع لي مانشون. درت الشريط الاول وبديت حليته وبديت نحط لا كريم تاعي لا كريم فروماج ومن بعد نحط البيض ونبدا ندور ونقص لو بروميير تور نقفل على لا كريم فروماج ومن بعد ندير البيض وندير دوزيام تور تاع المانشون وفي الاخير راح نحلهم هكا. تحبوا تسمى ديروا لهم هذاك الديسان بالموس ولا بالغوله تاع بيتزا ولا ما ديروش. شوفوا لهنايا كي حليت العجينه نتاعي لا بات فيتي تاعي. شوفوا واش راني ندير قبل ما نبدا نقص الشريط. لهنايا قصت بلي كيسات اللي راح نحطهم فيه دونك الحجم نتوما اللي تحكموا فيه وعلى حسب لي كيسات اللي راح تحطوهم فيه. وراح نجي نبدا نحط لا كريم فروماج تاعي وكما قلت لكم ندور راح نخليها بتيت اسباس على الاول ندور جوست ندور نقفل على لا كريم فروماج. وشوفوا لهنايا راني قاعده نعطي لكم نحاول ندخل شويه لاباط كي شغل نزير على لا كريم فروماج. ابخي راح ندير لهنايا البيض كما راكم تشوفوا باه كي ندور دوزيام تور ونحطهم يطيبوا ما تحليش لاباط. جوست نكمل دوزيام تور راح نقص لي مونشون تاعي على الحد وهكا نكونوا تحصلنا على لي مونشون تاعنا وراح نحطوهم ديريكتومون في لو بلاطو بلا ما نحطو بابي بور ولا حتى حاجه باسكو كيما نعرفوا لا بات فيتي ديجا فيها كميه كبيره تاع الزبده. ونخليكم دركا كملوا تفرجوا فرجه ممتعه.
ولهنايا البنات بيان سور بعد ما نكون شكلت لي مونشون تاعي كامل راح نجيب البيض وندهن لي مونشون تاعي كامل. نحاول كي ندهنهم ندهن شويه حتى لي كوطي مليح مليح بالبيض كما قلت لكم. وراح ندخلهم. شوفوا لهنا نعت لكم بالموس لا غولات بيتزا كيف انا جو بريفير ندير لهم هذا الديسان باسكو من بعد كي يطيب يجي باهي يمد لهم شكل باهي يعني جوست بور لا بريزونطاسيون سينو تنجموا تخليهم هكاك. ابخي راح ندخلهم للفرن على درجه اللي تكون عاليه 220 درجه في الرف الوسطاني. جست تشوفهم بداو يتنفخوا واش راح ديروا تعاودوا تطلعوهم للرف الفوقاني خلاص وتنقصوا الفول تاعكم لاقصى درجه وتخليهم يطيبوا مليح باه ما يقعدوا لكمش معجنين لداخل. وبيان سور التزيين راهو اختياري. انا هنا درت جنجلانيه مي نتوما راكم تنجموا ديروا واش تحبوا. هذا هو الريزولتا فينال بعد ما خرجت لي مونشون تاعي من الفور. شوفوا ربي يبارك لابوت فايتي كيفاش تجي بيان غونفلي يجيو بيان دوغي. لهنا جانسيست قاعده نعت لكم جبر بيان يكون باين لكم الفايتاج يعني العجينه المورقه هذه راهي تعطيكم ان بون ريزولتا مي برك لازم تعرفوا كيفاش طيبوها كيما قلت لكم على الاول تقويو ومن بعد طلعوها الفوق خلاص وتنقصوا باش هكا تحصلوا على الفايتاج. بعد ما نكونوا بردوا لنا بيان سور راح نجي لهنايا ندير لهم التزيين. هنايا عندي لا كريم فرomاج تاعي اللي بقات راح نجيب على لي كوطي بيان سور افيك اون سباتول راح ندهن هذيك لا كريم فرomاج بيان على لي كوطي باش نحط لها الشيدار غابي. لاستيس اللي هنايا تاع الشيدار باش ما يلصق لكمش قلت لكم هزوا الشيدار تاعكم بعد ما تكونوا رابيتوه حطوا له حتى مغرف ولا زوج نتاع فرينه ديروا فيه ان ساك دو كونجيلاسيون وخلطوا بيان هكا راح تولي كل حبه وحدها وما يديرونجيكمش كي تلصقوه. نجيو دركا لمرحلة التزيين اللي هنا كانت نعت لكم في لي سوسيس تاع بلاط. كيما راح نستعمل لي كورنيشون وشو نستعمل هذو تاع الباطا باسكو الحجم تاعهم كبير يجي باهي في التزيين. وراح نحتاج اوسي لي كورتون. لهنايا راح نقسم الحبيبه تاع الكورنيشون هكا على زوج بلا ما نلحق للحد الفوقاني تاعها باش نحلها. راح نجيب الكيردون ندخلو فيها ولي سوسيس هذوك راح نقسم هكا دي رونديل وهكا راح نتحصل التزيين اللي بغيتو. بنفس الطريقة راح نكمل لهنا نعت لكم قربت لكم. شوفوا كيفاش نحل الكورنيشون بلا ما نقسمها وندخل بيان سور كيردون ونزيد نبيكي فيه لي سوسيس تاع بلاط. لي سوسيس هذو البنات غراف في البنان تاعهم ويصلحوا لبزاف الاستعمالات.
هذو هما لي مونشونتي. بعد ما كملت لهم التزيين انا هنايا درت 4 بالتزيين تاع حبة كورنيشون كاملة، ولا هنايا قصيت النص الحبة وحليتها ما رقدتهاش، وقفتها مع توجور لي رونديل هذوك تاع لي سوسيس. حاولت برك نبدل الشكل. جيسبر بيان يكون التزيين عجبكم. توجور نقول لكم خلوا لي رايكم في التعليقات، وبيان سور اذا عجبكم التزيين ما تبخلونيش بالضغط على زر الاعجاب. راكم كي تلظوا على الاعجاب وتخليوا لي تعليق تحفزوني وتعاونوني باه تكبر القناه. لنا البنات راح نقص لكم حبه. شوفوا قد ما تجي لا بات كروستيانت. شوفوا راهي تيلمون كروستيانت وبيان فريتي لدرجه ما قزجمتش نقسمها. قلت لكم ما تجي تدخلوها في فمكم حتى تلقاو هذيك لاباط. سي بون راهي كي تتفتت. ولا هنا راني نقرب لكم باش تشوفوا الفيطاج من الداخل، لدرجه انه الاوراق هذوك مورقين لدرجه انكم حتى الحشو تشوفوا فيه. ولا هنا راني قاعده نقيس لكم فيها بصبعي باش تشوفوا، يعني تمنيت تسمعوا الحس نتاعها ما يبانش بزاف في الكاميرا. هذه هي لا فيديو لنهار اليوم. شاركت معكم التزيين لي مونشون لي باغيت سالي. ان شاء الله تكونوا ديتوا فكره، ان شاء الله تكونوا هزيتوا دي زيدي واستفدتوا معايا. نتمنى انكم تعاونوني بالضغط على زر الاعجاب. نتمنى ان شاء الله تعاونوني ثاني انكم تبارطاجوا لا فيديو مع احبابكم واصحابكم. هكا باش تكبر القناه تاعنا وتكبر اللمه تاعنا. ما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله تلاقاو في فيديوهات مقبله افكار جديده. في امان الله.